السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. ما شاء الله تبارك الله. جابك ضيف عزيزي يا شيخ ناصر أربعي مرة كسو خبهر تليفوني ما ولا شاقر الدنيا. تفضل شيخ. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. خطأ سعد يعني عربي وقت الحالي بشدة موضوع مهم. زي انك مثلا فتيجور ماذا او اغلب البيوت ماذا فونا يزار ده يزار زي انك ميا بيبي درميان زين مشاكل كل صورة تي انا ردا سي بيجينا خوي فارو لكن فوني لغو فرشاني لاغي دا سي كسو ممكن كان ديان عار خطلو دا سو هوني كتو بوزونا تاي دوله يمكن فايدو غو فان لاغي تو خدكي مشاكل زوجية دي مثلا يا زمان ما ده بشيء أوجي مثلا ميا بيبي دا درميان ما ده سه خودين برابري ني مثلا بريويا عرميكة كسودك يا زمان تيان زودي طلب غرر تيين خودين دا سه صبر ناي عرتو بشيء دا سه صبر الضرورات تزيدين يعني عرب بيا جديدة يعني كان دا سه عرب مقصد دا سه بيا خودين دا سه مو يعني غورا فندر كلامه زديلوتي بياغوجي دينودون داسه خوشي الزونر فرشاني مدار دو شريك بار الزونر خوشي مد دينودون خوشي غريبو ته صبر هديان داسه بشي ضروري كلا الله يهو انما يوفى الصابرون اجرهم بغير حساب مو يحين خطا خويزا ديان اجرهم بغير حساب خويا الله يعني حساب سارا دي طرف صبر غريبو يترى الله يغوري حساب سارا جزا ديو يعني حساب سارا معنی على خاص غري على بون اندرتو داسه بشي صبر ضرورت aran nobir nasiha zingo jehin dase dema komara kiyore zindagi goronnan dase ay bishi bala buse to ek number dase zamayen dor wore sobor goriba to ziyan ki ara wano mada nogoli ziyan allah nabi hoye yani ay dase zedin isra mi'rajo yedin dase bishi may fon dase ay jahannam dikki to ya sahabi karam kol husar ya rasulullah kella to hodde bishi dase zamar ihsani fara fil togori تو يعني داسه خاص غري بونيا اندوري نصيحه غري ده زمان يقرروا صبر غريبا بيشيل زمان هودي بداسه دائما فكر غري ده عرب وكن غري كوشي تراكي ما ين زندگي بريا تراكي بكن هتا جزاك الله خير شيخنا. الله سبحانه وتعالى لازم ديش ندور دور صلى الله عليه وسلم ده خيركم لأهلي وأنا خيركم لأهلي وبابا لا منوش وربطر خيرات الزباين نزر أهل عياله خير غري سواء زاموك سواء بو قال الله سبحانه وتعالى نزل ديشن دو غريدوك نوراني غريدوك الله سبحانه وتعالى قرآن مهد ومن آياتي أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة